احنا من امتى بقينا سلبيين كده؟ يعني اللي قدامك دول شباب اتمسكوا وهم بيحاولوا يشدوا بنت للعربية وياخدوها ويمشوا بيها. طبعا مصر كلها شافت الفيديو كان ظاهر فيه عربية فيها حوالي 3 او 4 شباب عمالين يشدوا في البنت، والبنت تزقهم وهم برضو يشدوها، والكلام ده على مرأى ومسمع من الناس. يعني عدت عربية والتانية والتالتة وناس ماشية في الشارع، ولا واحد حتى فكر ان هو يروح يشوف في ايه او مين اللي بيعمل كده، او يا بنتي انت دول تعرفيهم او هم عايزين منك ايه. لا، ولا واحد فكر يعمل كده، والبنت عماله تصرخ وتستنجد بالناس، ولا واحد قرب. المشكله بقى ان في الوقت نفسه لما نزل الفيديو كان في سلبيه اكتر من تعليقات على الموضوع ده. اللي يقول لك ده شكله كده جوزها، دي البنت دي معرفش اخلاقها ايه، ده اصل البنت دي، وكلام بقى طبعا اغرب من الكلام او من الموضوع اللي انا شفته بعيني في الفيديو. طيب احنا دلوقتي يا جماعه ليه بقينا سلبيين كده؟ يعني تعالى كده نحسبها كده بالعقل. انت دلوقتي ماشي في الشارع، تمام، وشفت بنت عماله تصرخ وعماله تستنجد بيك وتقول لك الحقني، انا في ناس بتاخدني للعربيه وانا ما اعرفش هم عايزين مني ايه. فلما وزاره الداخليه دورت ورا الموضوع، اولا العربيه من غير نمر، العربيه ما فيش اي حاجه مميزه فيها، ما فيش اي دليل على مين اللي في العربيه دول، والصور كلها مش ظاهره اي تفاصيل او ملامح. يعني كتر خير طبعا اللي صور، رغم طبعا ان كان الافضل ان هو يروح يشوف ايه الموضوع، ولكن طبعا ربنا يجازيه خير اللي صور، اهو على الاقل عمل حاجه عن الناس اللي كانت موجوده. ولكن مفيش اي حاجه تدل دول مين. فوزاره الداخليه طبعا الحمد لله قدرت ان هي توصل للعربيه، مين اللي كانوا جواها، البنت حصل فيها ايه. فاتضح كالتالي، وده باعتراف المتهمين نفسهم. قال لك ان هم راحوا حاولوا فعلا ياخدوا البنت دي للعربيه، وكانوا واخدينها عشان يروحوا احد المناطق الجبليه او النائيه في الشيخ زايد، اللي هي يعني ما فيهاش حد ولا فيها حركه، علشان يعملوا اللي في دماغكم مع البنت طبعا. فانت دلوقتي بتتكلم ان في واقعه كانت هتحصل، ان البنت فعلا كانت هياخدوها الجبل هناك وهيحصل اللي هيحصل. ولكن البنت مع كتر المعافره والمقاومه هم خافوا من الصوت وخافوا ان هم يتكشفوا على حسب اعترافهم، ففتحوا باب العربيه وحدفوا البنت، خافوا. طب انت دلوقتي قاعد شايف بنت بتستنجد بيك في الشارع، وانت ماشي معاك عربيه، عربيه من العربيات اللي عدت كان فيها شباب وشكلهم كانوا كتير، يعني كنتوا تقدروا تقفوا قدام العربيه كده، سدوا الطريق عليها بالعرض وانزلوا اعرفوا ايه القصه. يعني على الاقل تفهموا البنت دي بيحصل معاها كده ليه. يا جماعه احنا اللي كان بيميزنا دايما هي فكره ان احنا بنلحق بعض. كان يقول لك انت هتروح في غربه وتتبهدل في غربه ليه؟ ده كفايه بس انك هنا بين اهلك، وان الناس هنا ما بتسيبكش، انك لو واقع في مشكله هتلاقي الف من يقف معاك حتى لو ما يعرفكش. فاحنا لو دي كمان راحت مننا هيتبقى لك انت ايه؟ ايه اللي هيبقى بيميزك عن غيرك؟ ولا حاجه. هيبقى زيك زي اي حد تاني. فساعتها هتلاقي الناس تقول لك مفيش فرق بينك وبين الغريب. لا، ده انا بالعكس، ده انا في الغربه كمان بلاقي وبلاقي وبلاقي. فانا مش عارف بصراحه احنا ايه اللي وصلنا للوضع ده. يا جماعه لقيت مشكله زي كده على الاقل اعرف في ايه، انك تعرف ايه السبب. انا عارف ان انت ممكن تقول اصل انا لا بروح اسال وفي الاخر تطلع البنت غلطانه او الشاب غلطان او معرفش مين غلطان، ففي الاخر انا اللي ببقى في المشكله. كل ده عند ربنا، كل ده هتاخد جزاءه عند ربنا. لكن على الاقل ممكن بسؤالك ده تمنع بلوى كبيره. يعني البنت دي لولا ربنا وقف معاها وان هي بالتصرف بتاعها هم رموها، كان زمان البنت دي للاسف حصل معاها حاجات كتيره جدا. ربنا يحفظ كل بناتنا ويحفظ كل الناس يا رب، وما توري حد حاجه وحشه في اللي بيحبه.